الله. هانتوما وجدوا رمضان، رمضان فجوله المغرب ان شاء الله باش نتسخروا رمضان ونشوفوا الاثمنه واش مناسبة ولا كتخلع ولا الله اعلم. المهم خليكم معنا ان شاء الله. لا. هانتوما يا المشاهدين شدنا لا موقف لا موقف. هاديك غيوقف والله الا بزقنا بصح. شوف مشينا نتسخروا وعرفتي الشتا كيفاش هي هل حالة. شتي ما خاصني سخرة، قلنا بيني وبينكم نخرجوا نلقاو شي شكارة فلوس، ما لقيناش. الله يرحمنا على قد شدتنا الدقة بالشتاء في واحد البلاصة ما عرفت فين تضرب ولا فين تخبى ولا وقف طاكسي ولا حتى حاجة. سجلها يا تاريخ. الريح. المهم اخوتي كما عرفتوا ما كرهتش نزيد نوصلكم اكثر، ولكن الشتا والريح. كان شهر 3 كما كنقولوا الجبالة غرقان برقان، المعنى ديالها مرة الشتا مرة القيلة. هي اتجاه الدريسية خرجت القيلة وحنا باقا فينا الشتا. الصلاة على النبي، الصلاة على النبي، اللهم بارك. سبق لي بارطاجيت معاكم تبارك الله دوك اللي كيبانوا لكم، اللهم بارك ويرجع ويرزقهم ربي يكون من ضحية العيد لكل واحد. تبارك الله كاملين الحواله ما كاينش معاهم لانتات network. هانتوما خوتي عاد دابا بزقنا، ها هما الكسوة والقفاز، ها هي القايله تبارك الله. هذا هو مارس ما تثقش به. صافي المهم هو هذا خوتي، نطلب الله سبحانه وتعالى يكون على حسب وليدات ضروري يلقى شي حاجة ناقصه. ان شاء الله نطلب الله كل خير. على حاجة نشوفوا التقضيه ديالنا من بعد شحال تقامت علينا. ورمضان مبارك سعيد للجميع. 5 88 درهم. الشعرية الصينية 8 درهم الوحدة. قهوة 27 درهم. اتاي 42. فيها تسديره، فيها فلان، فيها خميره، فيها سكر طحيني 26. المهم اخوتي اكتظاظ بزاف، ما بقيتش كنصور الصراحة. كرجعت حاجة عاد كنبارطاجي معكم ونعطيكم نصيحة تصاوير بزاف زين الصراحة. سبق لي فيتو فيه promotion ب 30 درهم. شحال زوينين، كل واحد الثمن ديالو. كاين 25، كاين 18، كاين 12. هذا شحال مزيون، هذا 12.95 يعني 13 درهم. هذا القهوة أنا ما حبيتوش. هاي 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 الفنجان شي زويجة المصور ما بغاتش. الثمن ديالهم 23 درهم، زوينين وانيقين. هادو الكيسان فيهم 12 حبه، 6 الفوق و6 لتحت، 145 درهم. لكن ماشي كاملين، كل واحد والاثمنه ديالو كتختلف. خصنا شي كويسات ديال الفلان، يلا نشوفو. شوفوا تيدينا المواد الاساسية ديال الكوزينه. اليوم جرى علينا عادل، كيقول نمشي نجيبوا لي شي حاجات كان ماشي د الكوزينه. ها انتم اخوتي عشاق الفخار، مزيان، ولكن صحابي الثمن ديالو 12 درهم، 25 درهم، لكن انا كنعجبوني في نفس الوقت وصحيين. هذا الكيك، شاشة بانكيك، ها بانكيك، ها هما خوتي، هما بانكيك، هادو د flan. المهم فيه الاشكال والانواع. بالنسبة للثمن ديالهم 29 درهم. هادو كيكات الباردين اللي كيدخلوا لل frigo، élastique، مزيونين. المهم نرجع نجيب مليون واجي. صراحة مرجان باش كيعجبني ال promotion هاد الساعة، كتلقاو الزائد، كتلقاو الصابون، كتلقاو القهوة. حمقني الصراحة جميل. بيني وبينكم انا ضد اندومي. مع الدراويش كنديو غير جوج الثلاثة، صافي، كندير شي sachet ثمن. من ال magasin شرينا خبيزة الطاكوس واجدة، 26 درهم، فيها ستة الحبات. 56 درهم، لا 151 مع الحوايج. هادي شوكولات، شوكولات الدراويش ماشي نوتيلا. المهم كل حاجة الثمن ديالها، هذا 30 درهم وهذا 26 درهم، نفس الثمن هو هذا، وهذا عسل. المهم هادشي كامل ما ديناش، دينا غير الشوكولات وهذا. المهم كما قلت لكم مع الاحتضار، داكشي علاش كنحاولوا نقصوا شوية من هذا. هاي كنصوروا ساكتين. هذه هي التجار، ها يا عشاق الكيك بالانواع والاشكال، مع 38، مع 38. المهم باش نوريكم، ها هما خوتي 38 درهم. 25. المهم انا شي حاجة متعلقه بالشوكولاته ونحمق عليها، كيعجبني الشوكولاط بزاف اخوتي، شكون بحالي فيكم؟ المهم قلنا نتفكروا شوية عاود الكرش، ما نبقاوش متابعين غير الكوزينه، هذه الكوزينة للكرش ما كتبانش. خلينا الدقة صحيحه، لكن ماشي خساره، جينا سفرة شهر رمضان ان شاء الله الا بقينا في الحياة. صراحة ما كان فيه شوية تخفيضات، ولكن كاين بعض الحاجات اللي الاثمنه ديالهم عادية، بمعنى الكلمة مشحطين شويه. المهم كما كتشوفوا هذه الصخيره اللي جبنا هذا النهار، وبركة هي هذه، الله يرزق كل واحد. المناظر الربيع يا سلام، كما قلت لكم مارس ما بين مرة كيكون الشتاء مرة الخير. المهم كان هذا هو الفيديو ديالنا ان شاء الله. دابا غنمشيو نشوفو الطاكسي باش نمشيو بحالنا للدار، حيت تقال بزاف علينا من هنا للدار. المهم.